السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم درت لكم واحد الفيديو للتوعية، لانه بعض المرات كنمشيو نخيطو عند شي خياط ما كيخافش الله، كيرتكب اخطاء كبيرة عمدا، وكنعطوه مستحقات ديالو، داكشي اللي كيطلب كتعطيه، وفي الاخير كتفاجئ كيصدمك كيدير لك حاجة مغشوشه. شوف بحال دابا هاد القفطان، هادي راه اللبسه الاولى ما طرا ليها والو من ناحية الصم، نظرا علاش؟ حيت هذه غتكون التحتانيه، يعني ما غاديش تبان، غش فيها كلها. شو شنو دار؟ ها كلشي هادشي قالك حكا، هانت premier choix، ما كاين لا premier choix لا يحزنون. شو شنو طرا للقفطان هذا؟ ما عمرو تلبس، ما عمرو تلبس. يلا جينا نشوفو نجبدوه، لقيت هاد الحالة. ملي مشيت قلتها له قال لي لا البرودة. واش قلت لي انا القفاطن كاينين شحال وتكاشط، يعني مصيبين بالصم حر، معلقين عادي ما طاري لهم والو، تقول لي البرودة. شو هنايا، هنا دابا داير هاد الجهة في هادو داير الصم، هذا دايرو حر من غير العقادي، عقادي تما مغشوشين. شو الفرق ما بين هذا وهذا؟ ها شوف، هانتو شنو طرا. ها هذا هانت الا حطيه، هانتوما شي الا حطيت هذا، شو هذا الكحوله كي دايرة، شو هذا ما طرا ليه والو، ولكن العقادي مغشوشين. شوف الجناب كلشي دابا هاد السفيفه، هادشي اللي داير كلشي مغشوش، ماشي premier choix. هادي ما غاش فيها، هادي كتلصق بوحديتها بحال هادي. ها هي ملي حيدتها هادي ما مغشوشاش. علاش؟ لانه الحاجة اللي غادي تكون غتبان ما غش فيها، وما تبقى هادشي كله حيت غتجي فوقو ديك الدفينه كما كنقولوا اللبسه الاولى، هادي كلها مغشوشه. ها كلشي العقادي تا العقادي ماشي شي qualité والو. شو قداش دايرهم كتسخط، هانتوما هادشي كلشي غادي مغشوش. شو دابا الفرق ما بين هذا اش دار هنا؟ دابا ملي كيكون غادي كيخيط غادي وكيرقع بداكشي اللي شايط عنده، بحال دابا عنده شي شوية الطرف شايط ليه ديال الصم، غادي وكيخيط بحال دابا هنا في الجناب، هنا الجناب ديال هادشي، يعني الطواله كلها. حيت بحال دابا هاد القطعة اللي كيكون، انا نوريكم شنو تنتابهوا تردوا البال. دابا هذا كيكون لاصق، كيلويو العقادي وكيبقاو غادي، ملي كيتقادالو ولا عندو شي خيط طراس نشيط ليه كيلبقو مع داك اللي عندو ديال deuxième choix ولا troisième choix. هادشي عا troisième choix.